الله الرحيم. خير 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 خير. فارس أنا بفتح. شوفي. شوفي طعمي الفرنساوي واقفين بساحة الحارة وما بدهم يخلوا العالم يفوتوا يصلوا بالجامع. شو هالحكي؟ ايه والله عمي. استناني. امرك عمي. بعده هيك يا رجال، اجى الزعيم، بعده هيك. هيا الزعيم. خير شو في؟ شو كل واحد من فهمه لحاله؟ احترم نفسك يا اخ. هذا ابو عرب كبير حارتنا وزعيمنا. أهل حارتك عم بيعلقوا على الحيطان مناشير ضد الحكومة، وهيك ناس بدها تأديب. هلا إذا واحد ولا اثنين علقوا مناشير، هالناس شو دخلها؟ احنا اجتنا التعليمات ممنوع الناس تفوت على الجامع، وأنا شغلتي نفذ التعليمات وبس. شو دخل الجامع بالمناشير؟ فيك تفهمني؟ لقينا مناشير معلقة على باب الجامع وعلى داير محلات الحارة. عمي الله يرضى عليك، خلي الناس تفوت تصلي. ما راح حدا يفوت. بعدين رئيس المخفر الجديد مو هاين عليه بأول أسبوع له تصير مشاكل هيك في الحارة. عمي أنا لا بعرف لا رئيس مخفر ولا حدا. أنت بدك تخلي الناس تفوت تصلي بالجامع ولا لا؟ لا. شيخنا خلي الشباب كل واحد يجيب سجادة من بيته، هون بدنا نصلي. مشي يا أبو عرب. توكلنا على الله، يلا يا رجال كل واحد يجيب سجادة من بيته. يلا. ادخل. احترامي سيدي. سيدي نفذنا تعليمات سيادتك ومنعنا العالم تفوت على الجامع. قام اجى واحد اسمه ابو عرب وجمع العالم بساحة الحارة مشان يصلوا فيها. شو عم تقول؟ ايوه. احترامي. انا يا سيدي قلت بربيهم. حاضر سيدي. احترامي. خير سيدي. اجت اوامر انه نترك اهل الحاره بحالهم. بس يا سيدي اذا تركناهم رح يستوطوا حيطنا. هيك الاوامر. قال مشان ما نقلب اهل الحاره علينا. نحن مو ناقصنا مشاكل. اوامر تانية يا سيدي؟ تحمل حالك وترجع على الساحه فورا. بتنتظر الناس لتخلص صلاة. بتقدم لهم اعتذار باسمي شخصيا. اوامرك تنفذ بالحرف سيدي. احترامي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. الله اكبر. الله اكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد والشكر. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. الله. يا رب دخيلك يا رب طمني عنه. طولي بالك امي، طولي بالك، ما بقى الا يوصلوا. خايفه يكون صاير معه شيء. وحدي الله يا مو، وحدي الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. على مين خايفه يا مو؟ خايفه على ابو عرب؟ ايه ابي اذا بيكون في قدامه جيش بيلاقي لحله. يا رب دخيلك، الله يطمني عنه يا رب. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو. يا أهل الحارة، يا أهل الحارة، نحن غلطنا بحقكم، بس هيك كانت الأوامر. وباسمي واسم رئيس المخفر بنعتذر منكم وبنعتذر من السيد أبو عرب. ما بيمشي الحال هيك عمي، كان لازم رئيس المخفر يجي بذات نفسه ويعتذر. بس أنا جيت بالنيابة عنه. اعتذارك مرفوض. بس يا أبو عرب. وفينا عمي، وفينا. تقبل الله شيخنا، تقبل الله، تقبل الله، تقبل الله، تقبل الله. الله.